السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ واليوم رجعت لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو هجمة او تجربة الساحرة اللي هي هاي 5 ساحرة. طبعا هاي الساحرة اليوم انفتحت عندي، وهاي اول تجربة لي راح اجربها بالحرب، هجمة بالحرب. راح اهجم على اللي هو الاول بالحرب، يعني قايته سهلة يعني كلش، ما يحتاج لها اي جيش. يعني صح هو عنده اكسبو بس level الاول حتى موزعها، فشوف يعني مدافعه يضحك level 8، هاي level 7، level 7 يعني يضحك، بس يعني هو الاول بعد بالحرب، يعني شو نسوي له؟ فنهجم عليه وانا الاول، فاهجم عليه. الجيش 2 golem و20 ساحر. طبعا الساحر مالي بعد ضعيف، ما اهتم للساحر لان ما اشوف بي اي فايدة، ما استعمل هواي، استعمل اكثر شي 44 حرب تنانين او بيكا، ما اطلع ساحر، و5 witch او ساحرة. واللي هن وين هن المشروبات؟ هاي المشروبات، oh my god، يعني شلون نسيت اجهز مشروبات، ما جاي افتهم. والحرب بعدها 9 دقايق، ويلا حبيب نجهز بعد سريع، و2 طاقة، وطق بالجواهر وشد، وضع عند جواهر حبيب. يلا فدوة. المهم نهجم، راحت من بالي كلش، يعني هاي سالفة المشروبات راحت من بالي، بقت شغل نسويها لو ما نسويها. نجهز اللي هاي المشروب الثالث. والله شوف ايش قد، oh my god، 11 جوهر. خلي يولي ما يفيدني. نهجم على الاول، يعني هجمة حتكون سهلة، بس يعني ما اعتقد اجيبها 3 نجوم، لان لازم شوي اجهز بيك او ما ادري ايش، يعني ما يهمني، فايزين احنا بالحرب. فايد النجمة الوحدة، الموارد مالاته، ندخل من هاي الجهة، ندخل عليه هجمة عادية وفلشة سهلة. المهم ندخل ملك شافط مال 3 مشروبات. يلا دعم تنين level الأول أخذته من اللي هو قرية الثانية، فندخل نزل wizard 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 wizard، دعم ما حاجة نطلعه، wizard ثاني. يلا سرعة، يلا لو بدأوا يحبسون، فش نسوي؟ ننزل golem، اعتقد هي هيجي، وننزل سحرة وياهم الملك، واحتاج شو اسوي؟ ننزل لا ما ننزل، اكسبو يو به، شو ننزل؟ والله احتاج. يلا نزل تنين، نزل سحرة، وين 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 وين؟ ايه سريع، ونزل witch 2، وساحة ساحة ساحة ساحة، لا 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 ال witch، لا لا لا، طاقة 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 طاقة، witch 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 witch، يلا يلا حبيبي، يلا نجيب النجمتين. لا لا البيت، لا البيت السحرة. ان شاء الله نجيب النجمة. يا اخي شنو هاي الهجمة؟ لو ادم مجهز بيكا، بس ما توقعتها هيك، توقعت بيها شوية. لا جيش فاشل، جيش فاشل. يلا خسارة بالعمر ما تفيد. لا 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 لا، الساحة راح تجيها لا لا لا. والله شو اقول ما ادري. يلا ذول ال baby او ما سووا شي ذولي، فظلينا على اللي هو ال golem، وال golem ما يجيب لنا اي شي، اي شي ما يجيب. هجمة فاشلة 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 بكل معنى الكلمة، فاشلة. خلي ما ننهيها، فاشلة، ما انصحكم تجربونها. يعني لو ادري بيها هي كان جهزت، لو بس تنانين كان اخذت من عندنا نجمتين. هجمة فاشلة. يعني الجيش ما جهزت، تجربة الساحرة اول تجربة لي فاشلة. ان شاء الله اسوي حلقة جديدة بيها او فيديو جديد ونجربها يعني مرة ثانية. هسه نقضيها، نجهز الجيش المعتاد، جيش اللي هو افضل جيش، جيش الموارد، واحد archer واحد barbarian. نقضيها، نلم بيه شوية موارد تفيدنا وننتظر الحرب الجاية وإن شاء الله هم يعني نفوز بيها. وبس هو هذا الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك، ومع السلامة.